سلام، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ نبداو ميكانيك دو فلويد. قلنا في الكور كنا بدينا هاد الكور. قلتلي نديرلك نرجعو ندوزو على داكشي دغيا الاولاني اللي درنا. عندنا اول ايطاب هو لا ديفينيسيون ديال لي فلويد. عندنا دو تيب دو فلويد، ياك؟ عندنا تيب، عندنا فلويد بارفي و فلويد غيال. بارفي قلنا تنحيدو منو دوك الاحتكاكات لي فروتمون، دونك تنخدمو به عادي. و فلويد غيال تنخدمو تنديرو اعتبار دوك الاحتكاكات، داك التي ان الاحتكاك ديال الماء، حتى الماء تا هو تيحتك مع السطح اللي فيه، بحال ديك كاناليزاسيون. هداك القادوس ولا هذا كانوا كيدوزو فيه الماء عند واحد النسبة تاع، عند واحد تي عندها واحد القيمة. ولا كان البترول عنده قيمة، كان لي زو اوزي عندها واحد القيمة، المهم كدير واحد الاحتكاك ديالها. فهمتي؟ عندنا دي فلويد انكومبريسيبل و فلويد كومبريسيبل. شنو هما لي فلويد انكومبريسيبل؟ هو الماء، لأنه ميمكنلاش نضغطو الماء. لو كونترير كومبريسيبل هما لي فلويد كومبريسيبل هما الغاز. دونك الغاز هو كومبريسيبل، تيتكومبريس ياك؟ تا هو تندرجو الميكانيك دو فلويد. عندنا بزاف تاع لي غاز، عندنا من غير الاكسجين وهداكشي كاين بزاف. وشاك غاز عنده لي كاركتيرستيك ديالو، عنده شحال من حاجه خصنا نعرفوها كنديرو ليه توا الميكانيك د فلويد. عندنا لي كاركتيرستيك فيزيك ديال الفلويد. لا ماس فوليميك هضرنا عليها، ياك؟ لو بوا فوليميك، لا ماس فوليميك هو لا ماس سور لو فوليوم اللي هي غو. لو بوا فوليميك هو غاما ديال لو بوا سور لو فوليوم، ولا لا ماس فوليميك فوا جي. لا دونسيتي هي لا ماس فوليميك، لا ماس فولي لو بوا فوليميك ديال داك المحلول ولا ديال شي حاجه سور لو بوا فوليميك ديال لو اللي هو حنا غنشوفوه. لا densité, la viscosité. عندنا viscosité cinématique ولا la viscosité dynamique. نمشيو نشوفو هاد بروميير شابيتر اش تيقول لنا. هنا فلويد بارفي داكشي اللي قلنا شتي فلويد بارفي كنيفيتيو هادوك الاحتكاكات اللي تيدير افيك الكاناليزاسيون اللي غادي يكون دايز فيها. فلويد غيال كنخليو هادوك الاحتكاكات. الفلويد انكومبريسيبل قلنا هضرنا عليه، كوم لو، الويل، بترول، اي حاجه، ليسانس، اي حاجه كي هي فلويد. لي غاز كوم، شوفوا عطانا شي اكزامبل هنا ولا لا؟ فلويد ما عطاوناش لي زيكزامبل ديال الغاز، ولا ها هو عطاونا ليغ، هيدروجين، ميثان، ليتا. المهم chaque gaz كندير ليه تا هو هذا. نمشيو لا ماس فوليميك هي غو، سي لا ماس سور لو فوليوم، هادي حاجه باينه ياك؟ شاك فلويد عنده لا ماس فوليميك خاصه به. لو خصك تعقل عليها مزيان، لو سي 10 على بويسونس 3، هادي حاجه باينه. وليغ ها هي ديالو، عقلي عليها ولا حفظيها. المهم تعطيك كمثال، عطانا الهيدروجين، الميثان. الى لاحظتي شوفي المقارنه بين ليغ والهيدروجين والميثان، داكشي تنخدموه. ليغ ثقيل، الهيدروجين خفيف، الميثان تا هو خفيف. المهم ليغ هو ثقيل فيهم. لو هنا جا هو الوسط، جا هادو خفاف وهادو اللي هنا، هادو اللي هنا ثقال، جاهم هادو اللي هنا خفاف على لو. تري بيان. هنا لو بوان فوليميك هو لا ماس فوا جي سور في، ولا ولا لا ماس فوليميك فوا جي. لا دونسيتي، لا ماس فوليميك ديال الفلويد اللي عندنا تنخدمو عليه، الزيت، ليسانس، بترول، اي حاجه، سور لا ماس فوليميك دو فلويد ريفيرونس اللي تنخدمو به هو لو. دون لو كا دي ليكيد اون برونغا لو كوم ان فلويد دو ريفيرونس. عندنا لا فيسكوزيتي هما دوك قلنا ديك اللي قلتها لك بالعربيه داك النهار، هما بحال قلتي السيوله ولا شي حاجه، العسل ماشي هو الزيت، ماشي هو الماء، فهمتي؟ عندنا دو فيسكوزيتي، عندنا فيسكوزيتي ديناميك ولا فيسكوزيتي سينيماتيك. ديناميك تعطيو لنا بزاف كمعطى، ها هي العلاقه ديالها. المهم كتخدم هي بديريفي وهداك الشيء، كتكون بزاف كمعطى. عندنا لا فيسكوزيتي سينيماتيك اللي نخدمو بها هي لا فيسكوزيتي ديناميك سور غو ديال الفلويد. شتي ها هي لا فيسكوزيتي ديناميك سور غو ديال الفلويد.
l'unité ديال la viscosité cinématique c'est le mètre carré sur seconde. يعني انتبه للوحدات. هذاك الستوك اللي كنا هضرنا عليه. Remarque 1, on utilise souvent le stock ST comme unité de mesure de la viscosité cinématique. Un stock est égal 10 à la puissance moins 4 mètres carrés sur seconde. dire ce que تعرفيها مزيان. Remarque 2, la température. يعني حتى الحراره كتحكمنا في لا فيسكوزيتي ياك. عندنا الزيت، غير الزيت كمثال، فاش كتكون بارده في الثلاجه كتقال، وفاش كنسخنوها في المقله كتولي خفيفه. هذيك هي الحراره، يعني كلما زادت الحراره كتكون لا فيسكوزيتي قليله. Lorsque la température augmente, la viscosité d'un fluide décroît car sa densité diminue. يعني وقت ما كانت الحراره طالعه لا فيسكوزيتي كتنقص. هادو الاسئله ديال الكور غادي تحطوا لك في الامتحان. La différence entre la viscosité dynamique et la viscosité cinématique. La viscosité cinématique caractérise le temps d'écoulement d'un liquide. Par contre, la viscosité dynamique correspond à la réalité physique et du comportement d'un fluide soumis à une sollicitation effort. Cinématique كتخدم لينا على الليكيد، وقت تهضرنا على الليكيد لو طون ديال ليكولمون ديالو، الوقت اللي كيهبط فيه هذاك بحال هكا لحتي واحد الكره في العسل تحسبوا الوقت وقتاش توصل للقاع. و لا فيسكوزيتي سينيماتيك دونك ديناميك هي اللي كتحسب لينا لي فور ديك تي، دوك لي زيفور اللي كيطبقوا لنا الليكيد على هذاك الجسم باش يهبط. En d'autres termes, cette dernière exprime la rigidité d'un fluide d'une vitesse et de déformation et en cisaillement voir la relation. المهم داكشي معنا ما نديرو به. المهم اهم حاجه دروك عندنا هي la conclusion. Les fluides peuvent être classés en parfait sans frottement, fluide réel avec frottement, fluide incompressible dans le liquide, fluide compressible du gaz. Les liquides sont caractéristiques des propriétés suivantes: la masse volumique, le poids volumique, la densité, la viscosité. On a 4 éléments خصك تكوني عارفه les relations اللي مهمين فيهم. Ces propriétés seront utilisées. Le comportement mécanique et les propriétés physiques des fluides incompressibles et ceux des fluides incompressibles sont différents. En effet, المهم هاديك الهضره قرايه. قلنا حنا خدمنا هاد لي زيكزيرسيس ياك. المهم هذا هو الشابيتر الاول. خدمي ما امكن ما خدمنا. المهم خدمتي الاول والثاني والثالث والرابع باش ديما انت تعرفي كيفاش تخدمي بلا فيسكوزيتي، تعرفي كيفاش تخدمي بلا بو فوليميك ولا ماس فوليميك ياك. هادو ديما خصك تعرفي تجبدي شي من شي. لا عطاك خاصك شي معطى خصك تجبديه لراسك. غنسالي هاد الفيديو ديك الساعه نجي نبدا الستاتيك.